عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في درسنا لتصريف الأفعال la conjugaison. إذا قبل تصريف الأفعال سنتعلم كيفية التعرف على المجموعة التي ينتمي إليها كل فعل. On a 3 groupes. لدينا 3 مجموعات. المجموعة الأولى le premier groupe contient يحتوي على les verbes dont l'infinitif se termine par a. إذا المجموعة الأولى تحتوي على الأفعال التي تنتهي ب a أي الحرف er. er تقرأ ب a الصوت a. exemple سنعطيكم بعض الأمثلة في هذا الدرس، بعض الأمثلة فقط، وسنتطرق في الدروس الأخرى للائحة فيها مجموعة من الأفعال التي تنتهي ب er أي التي تنتمي للمجموعة الأولى البرومي جروب. لدينا فعل parler تكلم manger أكل chanter غنى. إذا هذه الأفعال كما نلاحظ تنتهي ب a. إذا هكذا نصنفها في المجموعة الأولى er أي الحرف er. إذا لدينا ملاحظة تحذير attention. le verbe aller بالرغم من أنه ينتهي بالحرف er إلا أنه لا ينتمي للمجموعة الأولى. aller est un verbe du troisième groupe. إذا هو ينتمي للمجموعة الثالثة رغم أن نهايته أو la terminaison du verbe c'est un verbe du troisième groupe. إذا هو فعل ينتمي للمجموعة الثالثة وليس الأولى. الآن نمر إلى أفعال المجموعة الثانية les verbes du deuxième groupe. إذا كيف نتعرف على هذه الأفعال؟ les verbes dont l'infinitif se termine par ir. إذا هم الأفعال التي تنتهي l'infinitif هي كما نقول عندما تكون قبل التصريف. هذه الأفعال قبل التصريف l'infinitif تنتهي ب ir ir. إذا الحرف i و r هي la terminaison أي أنها نهاية هذه الأفعال. ولكن هناك شرط آخر et le participe présent. إذا le participe présent هذه الأفعال عندما تصرف للمضارع. le présent هو المضارع. إذا le présent عندما تكون هذه الأفعال في المضارع تنتهي ب issant إيسان تنتهي ب إيسان. إذا les verbes du deuxième groupe أفعال المجموعة الثانية يشترط فيها أن تكون نهايتها هي er تنتهي بالحرفين er بالإضافة أنها عندما تصرف في المضارع تنتهي ب إيسان. إذا هناك شرطان بالنسبة للتصريف للمضارع la conjugaison au présent. هذا سنقوم به بدرس خاص. إذا سنقوم بدرس تصريف الأفعال للمضارع وبذلك سنتعلم كيفية التصريف وبالتالي التعرف على هذه الأفعال. إذا ce groupe comprend environ 300 verbes. هذه المجموعة تحتوي على بالتقريب 300 فعل، حوالي 300 فعل. سنعطي بعض الأمثلة quelques exemples. le verbe finir سنعطي le verbe finir نهى أو انتهى. إذا صرف للمضارع أو le participe présent c'est finissant.
إذا بما أنه ينتهي بالحرفين ER ولديه وفي المضارع إيسان، إذا هو فعل ينتمي للمجموعة الثانية. الآن نمر إلى الأفعال التي تنتهي أو التي تنتمي للمجموعة الثالثة. Le verbe du troisième groupe. Le verbe du troisième groupe هي الأفعال التي تنتهي ب RE، هي الأفعال التي تنتهي ب RE RE أو ب OIR WAR OIR WAR، أو تنتهي أيضا ب IR. إذا نعيد. Les verbes dont l'infinitif se termine par RE RE WAR OIR ou par IR. إذا هنا نلاحظ أن الأفعال التي تنتهي ب IR هي أيضا تنتمي للمجموعة الثالثة، ولكن إذا لم يكن مضارعها ينتهي ب ISAN. ومن هنا يتضح لنا لماذا وضع هذا الشرط. الشرط أن تكون تنتهي إذا كانت مضارعها ينتهي ب ISAN فهي تنتمي للمجموعة الثانية، وإذا لم يكن مضارعها ينتهي ب ISAN فهي تنتمي للمجموعة الثالثة. Le verbe dont l'infinitif se termine par RE RE WAR OIR ou par IR, ce groupe, ce sont les verbes de troisième groupe. Alors ce groupe comprend environ 350 verbes. هذه المجموعة تحتوي على حوالي 350 فعلا. إذا عدد الأفعال محصورة أو تقدر ب350 فعلا. نعطي بعض الأمثلة quelques exemples des verbes du troisième groupe. بعض الأفعال التي تنتمي للمجموعة الثالثة. partir نلاحظ أنها تنتهي ب IR. venir IR. savoir تنتهي ب WAR OIR. pouvoir OIR. mettre RE. prendre RE. écrire RE. voir RE. إذا نلاحظ أن partir تنتهي ب IR إلا أنها تنتمي للمجموعة الثالثة. venir تنتهي ب IR إلا أنها تنتمي للمجموعة الثالثة، وذلك يرجع إلى أن تصريفها في المضارع au présent لا ينتهي ب ISAN. le verbe venir لا ينتهي ب ISAN لأن le verbe venir je viens هو في المضارع يقرأ je viens، alors لا توجد ISAN وبالتالي فهو ينتمي للمجموعة الثالثة. إذا هذا كان درسنا لليوم. كخلاصة، الأفعال في اللغة الفرنسية تقسم إلى 3 مجموعات. Le premier groupe هي جميع الأفعال التي تنتهي ب IR. Le deuxième groupe فيها جميع الأفعال التي تنتمي ب IR بالإضافة إلى أن في تصريفها في المضارع تنتهي ب ISAN. المجموعة الثالثة هي المجموعة التي تحتوي على جميع الأفعال التي تنتهي ب RE WAR IR. IR هي الأفعال التي حتى وإن صرفت للمضارع لا تنتهي ب ISAN. ونشكركم جزيل الشكر على حسن انتباهكم في انتظار دروس أخرى
نتقاسمها معكم، وإلى اللقاء، وشكرا جزيلا على حسن انتباهكم.